اكو ظاهرة منتشرة بالشارع العراقي مع الأسف. شنو هي؟ ظاهرة إيذاء الحيوانات. شوف، يجي يصور له بهذا التليفون وينزل المقطع على اليوتيوب. لو تكرموني يحط له فرد بزونة يعذبها لحد ما تموت. لو طائر، هذا عصفور، يشلعون عيونه ويطقوا له صور وينزلوها. ليش هاي أذية الحيوان؟ ليش؟ يعني ما كفاكم أذية الإنسان؟ ما كفاكم أذية الدين؟ ما كفاكم أذية المرأة؟ ما كفاكم أذية الطفل؟ ركضتوا حتى على الحيوانات، قمنا نأذيها ونريد الله يرحمنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شلون أنت ترتجي الرحمة من الله وأنت ما ترحم؟ دباوع، لا زرع، لا مطر، لا غذاء، لا دواء، لا أمن، لا أمان، لا حقوق، لا خدمات، سلط علينا أرذالنا. كل هذا غير نرجع لله، غير نستغفر الله حتى يرحمنا، غير نرحم كبارنا، غير نرحم صغارنا، غير يعطف واحد على الآخر. إيش وقت نقول يا الله؟ مو مؤمنين احنا كافي؟ يعني واحد ما يخجل من الله؟ حيوان تلزمه تقصقص مرة جناحاته، مرة تشلع عيونه، بزون تقطم ذيلها وتخليها تتقلب على القاع وانت واقف تضحك عليها. تلزم لك حيوان تدب عليه نفطة حرقه، تلزم لك حيوان تترس هاي السرنجة بنزين والضربة بنزين وتخليه. ليش؟ شنو هالتصرفات هاي؟ وين التربية؟ وين الآباء؟ أين المنابر؟ أين المنابر؟ أين الخطب؟ أين الوعظ؟ أين الإرشاد؟ أعلم على الإنسانية، أعلم على الذوق، أعلم على الأخلاق، أعلم على الرحمة. مو هذا دين محمد وآل محمد؟ مو ما يصير احنا محسوبين على إيمان. مو الإيمان إذا بخت والله شارت آل محمد تقتل والله تقتل، بخت النبي وعترته يقتل. احنا دا نصيح محبيهم، احنا دا نصيح احنا مؤمنين، ودا نسوي هيك، ودا نخليهم امام الامم الاخرى بصوره سيئه. يقولون وين ائمتكم؟ انتوا وين براسكم؟ وين ناموسكم؟